كاسين القهوة، الطبيله بحال ما هكا، en face تاعنا ال chantier حي السلام، الشارع حي السلام. وهي كتبان لي واحد السيد سعيد طيقه، واحد موراه ضرب واحد، فهمتي، واحد التوب بحال ما هكا، درت بحال ما هكا، كيبان لي عاوتاني l'écharpe ديالي مازيغ هذاك، فهمتي، فيه الشخصية ديال بي، يعني امازيغ كان بنام الله يسهل عليهم يكون عندهم شي réunion، واقيلا امازيغ كيديروا الرينيوات بزاف هاد الدراري، الله يسهل عليهم ال zone ديالهم دايرين réunion. شوية تيبان لي خونا ضرب داك l'écharpe كيديرها، ما عرفتش علاش تيقلب، شنو هو؟ نخافو من الله حنا صاحبي. ايوا واش الدراري والدراري تاع كاع، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، story time جديده. story time هادي مقوده، فهمتي، من ناحية القواده مقوده. هاد story time هادي باقي بميكتا باش تشوفوا العنوان ولا ال miniature ديال الفيديو. story time على الماتش ديال الرجاء ووجده اللي تلعب في اكادير في كاس. قبل ما ندوزو طبعا للشيء الاخر، طبعا غادي ناكدوا وغادي نهنئوا فريق الرجاء البيضاوي على التتويج ديالو بالدوري وكاس العرش. اخويا بصحتكم، فهمتي، من ناحية بصحتكم. les FAR تا هما داروا، فهمتي، les FAR داروا اللي في جهدهم، فهمتي، تقادوا العام كامل، ما يسرش فيها الله، يعني ماشي شي حاجة اللي، فهمتي، هو راه حاجة مشات البطوله، مشات، فهمتي، حاجه، ولكن فهمتي ما مكتباش. ان شاء الله تعاود في العام الجاي، وان شاء الله يا ربي شي بطوله ولا شي كاس العرش حتى حنا نتقاتلوا عندها تكون، فهمتي، في هذه المدينة هذه. راه خويا راه بيناش حتى حنا شي فرقه تقاتل على شي بطوله ولا شي كاس العرش. واش حنا واش مقوده علينا حنا لهاد الدرجة هادي صاحبي؟ ديما حنا نشطو الدوري بزاف تحركه. ما عرفتش سميت الرئيس الحسنيه. نبدا story ديال الاخوان، ما تنساوش واحد ال like، واحد ال commentaire، partage بلا مع العشرين، توصلوا 30,000 اقرب وقت. واللي عنده شي story time بغا يدوز معنا في la chaîne، سوا ديال الحب، سوا ديال الانترا، سوا ديال الكريساج، سوا ديال اول مرة فهمتي تجيب وعاشا بيت كان بغيتي دوز معنا في la chaîne، سير في الانستغرام ديالي اللي هو هذا غادي يبان لك هنا، ومزال story time. طبعا مشاهدينا الكرام، ما جيتي تدخل لهذا الفيديو هذا، ما وصلتي لهاد الدقيقة اللي دابا انت كتفرج فيها، حتى انه عندك فكرة شنو وقع في الماتش ديال الرجاء البيضاوي ومولودية وجده في نصف النهائي كاس العرش في مدينة اكادير. يعني انت عندك فكرة بلا ما تقول لي لا ما في خباريش، ولا كاين واحد النسبة ما غاديش تكون في خبارهم، ولكن قليله، لانه داكشي اللي وقع في مدينة اكادير يا ربي السلامة. عمرك شتي الطوموبيل كتمشى بوحدها؟ عمرك شتي الطوموبيل كتمشى؟ ما صيقها حتى واحد، اقسم بالله ما صيقها شي واحد. الطوموبيل كتمشى بوحدها. امتى هادشي؟ الماتش ديال الرجاء ووجده. فهذا غير مثال بسيط لداكشي اللي وقع في مدينة اكادير. وانا جايكم ال story time، وهاد ال story time هادي ماشي ديالي، ديال واحد العشير ولد كازا سميتو حكيم، ولد رياض الولفه في كازا في الدار البيضاء، رجاوي pur. وغادي نعاودها لكم بصفتي انا حكيم. مرة جا ربحات الوداد والجيش تعادلت مع تطوان، ولينا حنا الاولين. هاي ولينا حنا الاولين، باش ما نكذبوش على بعضياتنا، عرفنا حنا اللي غنديو البطولة، فهمتي، باش ما نكذبوش على بعضياتنا، عرفنا حنا اللي غنديو البطولة لاننا لاعبين مع وجده. في وجده تنهضر على البطولة، ما تهضرش على كاس العالم. كما كتعرفوا نتوما وجده فرقه اللي غطيح ال deuxième série، يعني ما عندهاش حظوظ كبيرة باش انها تربح اقوى فرقه كاينه في المغرب حاليا. هو كاين الجيش وكاينه بركان، كاين اقوى فرقه حاليا في المغرب هي الرجاء، باش ما نكذبوش على بعضياتنا. نتوما عارفين وحنا عارفين. بلاتي عجبنا في الكومونتيرات اللي يقول لي لا راه كتلحس الجراد ولا. اقوى فرقه حاليا كاينه في المغرب هي الرجاء حاليا. اقوى فرقه دازت في المغرب، اقوى فرقه دازت في المغرب هي الرجاء ديال 2013. حافظي متولي يا جور، ماك عندك شي اعتراض؟ جيب لي شي فرقه لعبت. خليني نكمل story time، فهمتي؟ هاد راه غادي تجيب لي فرقه، غادي تجيب لي شي فرقه عندها نفس ال qualité اللي كانت. وحافظ انا كيجينا اقوى لعاب داز في تاريخ البطولة كاع، تاريخ حافظي. ما ننتميش انا، ماشي كما كنشجع الراجل ما كنعرفهمش انا، وانا حسن يا صاحبي. اقوى لعاب داز هو حافظي. انا كنقولها مقود داك السيد، فهمتي. الثاني غتقول لي شكون الثاني؟ متولي، فهمتي، متولي الصالحي. تنقول لك انا هادشي راه. بلا مخاطر في الكره، بلا ما نهضروا بزاف. لما وصل الماتش ديال وجده والرجاء، اخر ماتش في البطوله، توجنا باللقب اللي الصراحة كنستاهلوه وحتى الجيش كيستاهلوه، ولكن اللي ربحوا في الاخر هو حنا. ديك البطولة راه كذبنا عليها باش نديوها، راه كانت les FAR، راه كانت هربانه، فهمتي، كانت هربانه في النقاط شوية بشويه، étape par étape، étape par étape، حتى لقينا راسنا دينا البطوله. احتفلنا بالبطوله، من حقنا نحتفلوا بها. يجي الماتش contre وجده عاوتاني في كاس العرش، وفي نفس السيمانه. حنا كاينين في النص ديال كاس العرش، يعني الرجاء ومولودية وجده و les FAR والمغرب الفاسي. هنا كاينه القواده، هنا كاملين كنعرفوا كاينه العداوة ما بين الجمهور ديال الجيش وديال فاس. غادي يلعبوا في اكادير، من بعدها بيومين غنلعبوا حنا وجده شاخضه في اكادير. فانا ما قداني فرحه، غادي نديبلاصا لاكادير، فهمتي، عارف المأمورية صعبة، فهمتي، عارف فين تابعني مع الناس ديال اكادير ولا مع الدراري ديال اكادير، ولكن غنديبلاصا، فهمتي، غنديبلاصا يا غنديبلاصا، لان الرجاء فرحتني بالبطولة وغادي نمشي حتى انا باش نفرحو، باش نطلعو لل finale ونلعبو ال finale ونديو داك كاس العرش ونديو الثنائيه. يلا حيد عليا. شنو غادي يوقع؟ غادي يصوني ليا ولد خالتي كاين في كلميم، قال لي فينا حكيم؟ قلت له فينا فرده ديالي، كي داير؟ بخير، هو هذا confort، مرتاح، الله يحفظك. قال لي كيفاش ما غاديش ديبلاصا لاكادير؟ قلت له ودي راه غادي نجي، فهمتي، انا معول نمشي مع الدراري في ميني بيس وكذا. قال لي انا راه نطلع من كلميم من لاكادير. قال لي الا بغيتي تجي انت سولو، زعما من الكار للكار، تجي زعما من الكار لاكادير نتلاقاو تما. قلت ليه صافي، فهمتي، حتى هادي مزيانه. انت امتى كان هادشي؟ كان نهار الحد فاش هضر معايا، والماتش كاين نهار الثلاث مع 8. امتى غادي شد الكار؟ قال لي انا راه غدا في الصباح شد الكار لاكادير. قال لي انت شد الكار لاكادير في الصباح. قلت ليه صافي. مشيت بحال ما هكا، ضربت ال tenue تاع الراجا، باش ما نكذبش عليكم، ضربت ال tenue تاع الراجا وضربت فوق gonflure كحله، لان الجروبات قال لك غتلبس الكحل، صافي غتلبس الكحل، كي خوفا، ماشي خوفا من شي حاجة اخرى، ولكن غنلبس الكحل حيت قالوا لي لبس الكحل. لبست gonflure، هبطت المحطه، مشيت لولاد زيان، شديت الكار لاكادير، وصلت تما في العشيه. صونيت لولد خالتي، قلت ليه نضرا فين كاين؟ قال لي ودي انا راه كاين في واحد القهوة في حي السلام. المهم الدراري اللي ما ساكنينش في اكادير، انا déjà كنهضر لكم على هاد حي السلام هذا. هاد حي السلام فيه كلشي الا السلام، فيه كلشي الا السلام. هذا حي السلام في اكادير فيه كلشي الا السلام. الملائكة ما كتقدش، وكندوي معكم بصح، والله حتى كندوي معكم بصح، الملائكة ما كتقدش تدخل تما. une fois كتوصل داك ال rond-point تاع السلام كتعوج جهة الداخلة، كتعوج جهة، impossible، impossible يدخلوا لتما. واش عرفتي فيها؟ واش عرفتي فيها؟ دوزنا داك المامي اللي داز في دوك الطوريطه تاع الدور ديال السلام، غادي يعطيوك مجره، اقسم بالله الا مجره ديال بنادم، حق ربي الاكتظاظ ديال بنادم، اقسم بالله انا شحال تاع الولاد كيموتوا تما في الطواريطه. فباش ما نكذبش عليكم، باش ما انا كنطلع لحي السلام، انا كشمس الدين دابا كنطلع لحي السلام بنسرقه وحده السلام، دورة ديال السلام، كنطلع للسلام، فهمتي، مورا العشاء طبعا، كنصلي العشاء حتى كنسالي داكشي ديال الفرائض ديال، كنطلع نيت كتسقي عينيك القلع، كتسقي عينيك القلع. والناس اللي كانوا ساكنين في السلام مبقاوش ساكنين في السلام، هربوا. علاش؟ شنو السبب؟ كتسمع شي اصوات كيخلعوا، فهمتي، شي اصوات كيخلعوا. واحد الدري كان déjà عاود عليا، كان ساكن في السلام دابا رحلو، قال لك اودي السبب تاع الوالد تاع رحل، قال لك اودي واحد الباب حداهم، فهمتي، حيت appartement، قال لك واحد الباب حداهم، فهمتي، حيت الحيط حدا الحيط، نتوما عارفين البنيت المغرب ما كيسمع والو، كيسمع داكشي الزوين. الدار اللي حداهم، فهمتي، كتكرا الليلة، فهمتي، plan une fois كتكرا ديك l'appartement، ديما شي راجل كيجيب مرتو كيضربها تما، فهمتي، كيبدا يتسمع النيان الغوات، فهمتي، ديما، فهمتي، ديما كيبي يمشي déclarer، ديما كيبي يمشي déclarer عند المخزن، تيقول لهم راه شي واحد كيجيب مرتو كيضربها، فهمتي، تتعدى عليها بالعصا، فهمتي، plan هو راه ماشي العصا هذاك، هو راه تاع الصياني، ولكن كيعصي واحد. ها هو تانا عندي هاد الجعبه. لذلك يا اخواني يا اخواتي، السلام في كل شيء الا السلام. كنصحكم تمشيو ليه اللي بيقضي غرض. طبعا بنادم كيجري، فهمتي، وبان لي واحد الطربيشه خضر، درت هكا في اللور ديالو، بان لي، فهمتي، كليكه جايه. لم استحمل، كلشي بدا كيجري. كنسمع لي البيضاوه ولاد السعودية والبيضاوه شاته ولا جاجي ولا قحبه.